Bonjour, bonjour tout le monde, un nouveau vidéo sur Illustrator. Donc في هذه la vidéo إن شاء الله غادي نشوفوا مجموعة ديال التصاميم مجموعة ديال les écritures que je peux réaliser sur les t-shirts ولا كيفاش ندير واحد المجموعة ديال التصاميم على les t-shirts avec des couleurs اللي تيكونوا عندي couleurs soit couleurs uni ولا دي couleurs اللي هما مختلفين. دوك غادي نبداو على بركة الله. غادي ناخدو ان نوفو فيشي. دوك هنايا فيشي بيان سور جديد عندنا A4 ديال Illustrator. Là je travaille sur le logiciel de Illustrator. كاين مجموعة ديال لي فيديو وحدين اخرين اللي درناهم. دوك غادي ناخد واحد لا فوتو ديال ديال ان تيشيرت. دوك فيشي. دوك بيان سور راه قلنا باش نجيب هاد لا فوتو اللي هنايا كندير امبورتي، باش نفتحها بلاصه واحده اخرى راه كندير اوفير. دوك انا بغيتها تكون عندي هنايا فيشي، دوك امبورتي، وغنمشي لي دوك نورمالمون انا كاين عندي مجموعه ديال لي زيكزامبل ولا ديال لي مانكا سوا بور لي زوم ولا بور لي فام. غادي ناخدو بور لي فام و بور لي زوم بيان سور. غادي ناخدو بور برومييرمون بور لي فام، ناخدو لي فام دابور، ندير امبورتي. دوك وناخد ليماج اللي كاين عندي هنايا. دوك هادي اون ايماج ديال واحد الماركه ديال اي فام. الوغ غادي نبداو برومييرمون ممكن نبدا بالكتابه، ممكن نبدا بلي هي سامبل. غادي تلاحظوا راه كاين شي حويجات اللي هما بساطين وسامبل ممكن نديرهم. باغ اكزومبل هنا كاين عندي واحد لا كولور اللي هو اونيك كولور في الكحل. دوك غادي نمشيو غير لا فينيتر هنايا، وكاين عندنا واحد لا فينيتر كاينه سكون ابيل لي سامبول. اين فوا كنكليك على لي سامبول هي كطلع عندي هنايا، ها هما لي سامبول. كاين مجموعه ديال لي سامبول اللي كاينين عندي هنايا. هي ناخد هاد لو سامبول ونجيبو نحطوه هنا. دوك بيان سور هذا الكحل في الكحل راه ما غاديش يبان. دوك غير نكليكي فيه هنايا دوبل كليك هنا ونشوف واش يقدر يتبدل ليا لا كولور ديالو. دوك الا تبدلات لا كولور ديالو راه مزيان، تبدلاتش عندنا لا كولور ديالو. دوك هنايا دوك روبليغ لو ليان. دوك هنايا قلنا ناخدو فيها الحبر اللي كاين عندي هنايا ونشوف بيان سور هو عطاني واحد لا كولور واحده اخرى اللي قريبه. ناخد هنايا هذا ولا ناخد الازرق ماشي كولور واحده اخرى ندير ليها اوكي. سيرو معجبتنيش هاد التشكيل هذا اللي كاين عندي هنايا. ناخد واحد لا كولور اللي هي باغمي لي سامبول اللي هي باينه مزيانه. هاد السامبول هذا ونديرو بيان سور هنا، وكيجي لي واحد لو سامبول اللي هو مزيان في التيشيرت اللي كاينه عندي. دوك خديت هاد التيشيرت ديالي خدمت عليها وصايبتها. بالنسبه لهاد لي سامبول بيان سور راه قلنا كنجيو لهنايا كناخد دي زوطخ سامبول اللي كاينين عندي ولا شكيلات وحدين اخرين اللي كاينين ممكن انني نشوف هادو ديال لي مود. دوك بيان سور هنا هادو ها هما. دوك انا نعاود ندوز كاين عندنا ديال لا ناتور حتى هما راه زوينين. ممكن ناخد ان سامبول باغمي لي سامبول اللي كاينين عندي هنايا ونجيبو نحطو في لو تيشيرت. ها هي دوك هنايا نكبر بيان سور جو بو اوغمونتي لا طاي اللي كاينه عندي هنايا وكناخدها وكنخليها في التيشيرت اللي كاين عندي هنايا. دوك انا بيان سور نعاود نكليكي هنا باش نشوف لي زوطخ سامبول اللي كاينين عندي. ها هما كاينين شكيلات وحدين اخرين. دوك هادي ليماج الاولى. نشوف واحده اخرى مثلا نوتخ ايماج اللي تقدر تكون عندي. دوك فيشي ندير هنايا امبورتي، ناخذ هاد المره وحده ديال انون. ها هي باغ اكزومبل هذا تا هو عنده واحد لا كولور اللي بالصفر ديال هذاك التيشيرت. دوك قلنا كنديرو الت شيفت باش ما تخسرش ليا ليماج، تبقى كتكبر وكتصغر من البلايص كلهم. تري بون. الوغ بالنسبه لهادي نحاولوا نجربوا فيها الكتابه. باغ اكزومبل نكتب شي كتابه اللي كاين عندي هنايا. انا ناخذ ان اكزومبل اللي هو بسيط وغادي نجي لهنا ونكليكي تما وناخذ لوتي تكست بيان سور بوغ ليكريتور. قلنا هي لوتي تكست وغادي ندير هنايا تي شورت. دوك هنايا نورمالمون جو سي با كل واحد شنو يقدر يكتب في الكتابه اللي كاين عنده. نكبر هاد لاطاي ديال الكتابه شويه. هنا راه ماشي كبرت لاطاي غير هاد لا فورم اللي كاين عندي فيها الكتابه اللي زدتها واحد شويه. قلنا هاد الكتابه باش نقدر نتحكم فيها ونخدم عليها انا كيف ما بغيت. جو بو فيكتوريزي هاد الكتابه ديالي كتولي عندي بحال ايماج. راه كنكليكي بوطون دغوا كاين عندنا هنايا فيكتوريز. دوك في هاد ليماج هادو ولات عندي سو فورم دون ايماج. ها هي. وقلنا بالنسبه لهاد ليماج هادي ديالنا راه كنمشيو هنا هاد لي فورم دو باز هنايا وكنقدر ناخد واحد لا فورم شكل واحد اخر. لاحظوا معايا بالنسبه تيشيرت كيف ولات عندي هنا. دوك هنايا هاد الكتابه بيان سور جو بو ديبلاسي هنا
حسب لي بوزوان ديالي، لومبلاسمون اللي بغيت انا تكون عندي فيها تيشورت بيان سور، لا تكون فيها الكتابة هنا نزيدها للفوق كاع لي طون. ها هي كاين عندي هنايا الكتابة ديالي. الوغ هنا سي بون، هاي التيشورت جات عندي تما. دوك بجوج ديال لي توش، غير كاينه ملاحظه دابا راه كاينه ليماج بوحديتها وكاين عندي الكتابه بوحديتها. الوغ هنا باش نجمعهم بجوج كنسيليكسيوني هاد اللي كاين عندي هنايا ونديرو شيفت وكنعاود نسيليكسيوني الكتابه اللي كاينه عندي هنايا وكليكي بوطون droit. وكاين عندنا هنايا دونك بيان سور اسوسي هادوك لي دو، دونك ليماج وكنديرو شيفت نعاود نسيليكسيوني اخرى اللي كاين عندي ونكليكي بوطون droit. راه كاين عندنا دوك بيان سور باش نقدر نجمعهم بجوج بهم، منجمعش غير حاجه وحده اللي كاين عندي، غير ليماج اللي كاينه بوحديتها. دوك هنا لاحظوا معايا بالنسبه لهذا، راه ممكن بالنسبه لهاد الوريضات ولا ممكن بالنسبه لهادي اولا هادو ممكن يجيو عندي زوينين هنا في هاد لو تيشيرت. هنا ديبون على لي كولور. هنا بحال مثلا هذا يقدر يجي عندي في شي سميتها ديال لي فام، ماشي ديال لي كارسون ولا ماشي ديال لي زون. دوك هادي ناخذها اللي كاينه عندي هنايا، ها هي كاينه هنايا. الوغ هادي ليماج الاولانيه بيان سور نحيدو هاد ليماج ياك، وناخد باغ اكزومبل ايماج وحده اخرى فيشي، ندير امبورتي، ناخد ايماج وحده اخرى هنا، ناخدو مثلا هذا السيد هذا اللي كاين عندنا هنايا امبورتي، ونجيب ليماج ديالي وكنديرو قلنا الت شيفت وكنكبر ليماج ديالي باش كتكبر من الاتجاهات ديالها كاملين وما كتكونش عندي فيها اشكاليه ديال هاد ليماج ديالي باش تخسر. الوغ هنايا بالنسبه للكتابه غتجي مزيانه هنا، اولا بالنسبه حتى لشي فورم اللي نديرو ليه شي حاجه اللي هي باغ اكزومبل هادي هنا غادي تجي زوينه. ها هي فهاد التيشيرت ديالنا نهبطها واحد شويه ولا نصغرها، نديرو ليها التاير كتكون عندي بحال واحد لافون، الت شيفت نكبرها ونصغرها شويه هنايا. دونك عطات واحد سميتو اللي هو زوين في هاد لافورم ديالنا. كليكي فيها ونحيدها. بالنسبه لهاد لي سامبول بيان سور حتى هما راه كاينين فيهم بزاف، راه ما كاينش غير هاد الشكل هذا، راه ممكن ناخد حويجات وحدين اخرين اللي كاينين. نشوف هذا مثلا دوك هادو بالنسبه ندوز باش نشوف لا لقيت شي شكل واحد اخر، ها هو هذا ونجيب تري بيان. دوك هادي جات زوينه كاع في هذيك البلايصه اللي كاينه عندي ديال هاد التيشيرت اللي كاينه. دوك هاد التيشيرت اللي كاينه عندي هنايا. دوك هنا بيان سور نسيليكسيوني هادو بجوج بهم ونديرهم سيبريمي ونحاولو ناخدو شي وحده. دوك توجور فيشي امبورتي ونحاول ناخد شي وحده اخرى ديال بوغ لي فام. هادي الاولانيه حتى هي عندها دي كولور اللي هما مفتوحين تري بيان. دوك بالنسبه لهادي حتى هي ونحاول نشوف واش غتجي عندي ديك ليماج الاخرى اللي كاين عندنا فيها دوك هادي. دوك هنا مادام هاد لا كولور مفتوحه اي لون درتو فيها راه غادي يجيني. دوك الا جبت هذا هنا دوك حتى هو راه غادي يجيني زوين في هاد الشكل هذا في هاد لو تيشيرت ديال هاد السيده هادي. ها هو دوك هنا. دوك بيان سور بالنسبه للكتابه الا بغيت نكتب حتى هي راه ممكن نكتب اوتي تكست. ها هي تي وقلنا هنا مثلا نديرو التيشيرت. ها هي كاين عندي وهاد الشكل ديال الكتابه بيان سور نكبرها شويه ونكبر لاطاي ديالها. دوك هنا انا كنحاول نعطي غير المبادئ الاساسيه وبيان سور نتوما راه ممكن انكم تطوروا وتزيد وتقلب. بالنسبه لهاد قلنا الكتابه نكليكي بوطون droit ونردها فيكتوريزي بعدا هي الاولى عاد باش كيولي عندي هاد لي فورم دو باز. وممكن نخدم بهاد لي فورم دو باز اللي كاينين عندي، ممكن نخدم بهادي ولا نخدم بشي شكل واحد اخر اللي كاين عندي. ها هي تيشيرت اللي كاين عندي هنايا، ممكن نخدم بواحد الشكل واحد اخر اللي كاين عندي. دوك بيان سور تقدروا تطوروا نتوما راسكم وشكرا. عاودوا نكملوا شي فيديو واحد اخر ان شاء الله.